تتقدم عشائر مياح وعلى رأسها أميرها وشيخ مشايخ مياح العام مهند هلال بلاسم الياسين، بخالص الشكر والامتنان لوجود عشائر العراق كافة التي قدمت لمدينة الحين لتقديم العزاء باستشهاد الفقيد الراحل الشيخ محمد هلال بلاسم الياسين، وإنا لله وإنا إليه راجعون. عندنا سيد من بيت. الهم الوطني والإسلامي، لقد خسر العراق واسط شيخا وشابا يمثل الاعتدال والرفض والتجاوز والاعتداء. تغمد الله الفقيد برحمته الواسعة واسكنه فسيح جناته والهم ذويه الصبر والسلوان. حزب الدعوة الاسلاميه، تنظيمات العراق. اهلا وسهلا باللواء الركن رشيد غضبان السراعي، قائد قوات حرس الحدود. اهلا وسهلا باللواء الركن رشيد غضبان السراعي، قائد قوات حرس الحدود، والوفد المرافق له. شكرا للسيد مدير جنسية محافظة واسط، شكرا للوفد المرافق له، شكرا للواء الركن رشيد غضبان السراعي وقائد قوات حرس الحدود والوفد المرافق له. نعم، ان عزاؤنا واحد. اهلا وسهلا بكم ايها الاخوة الاعزاء، اهلا وسهلا بكافة عشائر العراق التي قدمت لتقديم العزاء. شكرا لعشائر العراق التي تجشمت عناء السفر لتقدم التعازي، شكرا لكم جميعا. الشرطة من يمك ينادون على الاسعاف، الشرطة ينادون على الاسعاف. والله والديك هو طاحنا بالهوسه. صار عمي، صار.